الحمد لله، يعني نشكر سيادة الرئيس على نصرته لينا، والحمد لله العفو فرحت جدا بالعفو، وان شاء الله انا شغال في البوادي العازلة باذن الله هشوف شغلي والحمد لله. ونشكره ونشكر الجهات المختصة على تعاملهم معنا. الحمد لله رب العالمين، واشكر ربنا وهنكمل اللي احنا كنا فيه، وهكمل مشواري زي ما كنت في الاول، وهبدأ حياة طبيعية زي ما كنت أكثر شوية، وهبدأ حياتي الطبيعية كأنه مفيش أي حاجة حصلت. بشكر ربنا على كل حاجة. أنا مبسوط خالص والله إن خرجت البركة في المشاريع هنا، وأنا بصراحة مبسوط خالص، وإن هرجع لأهلي تاني وهعيش وسط أهلي، وإن شاء الله هكمل حياتي ومستقبلي وماليش دعوة بأي حاجة، وأنا حالي وإن شاء الله إحنا مكملين مع مصر. الحمد لله نحمد ربنا إن إحنا خرجنا بالسلامة، وربنا يبارك في المشروع إن شاء الله، وان شاء الله هكمل دراستي وحياتي وكل حاجه تمشي كويسه. انا تمام ومش هعمل اي حاجه تانيه.